ليه تفكر وتشيل الهم؟ أنا قلتلك لا تهتم. كل شيء في إيدي، إيدي معاك في كل أمور حياتك. لا تخف، دائما هكون جنبك. مهما حصل هسند ضعفك، هفتح أمامك كل الأبواب المغلقة. بكلمة من فمي بفتح أبواب الخير، وبقفل كل باب مفتوح للشر. صدق، هفتح لك باب البركة والسعادة. هساعدك تعدي كل الصعاب، هرفعك فوق جبال المستحيلات. هعبر بيك وادي الآلام والوجع، لأني أستطيع كل شيء ولا يعثر علي أمر. اطمن، مهما كان الطريق أمامك مظلم لا تخاف. ثق فيا، أنا هو نور العالم. هعوضك عن سنين التعب. ثق بي، أنا إله المستحيلات.